خاله هسه عامر العيبي ومنتظر الحمداني يتهيئون للذهاب الى ساحل بحر سان دييغو. و هذا ليش ما يشتغل تليفونه؟ الساعة هسه ب9 الصبح، وعامر يلبس الجنطة. تليفونك ليش ما يشتغل؟ ها؟ يشتغل بس شاشة واحدة. هذا الفندق مالتنا. المسبح يوميا عامر العيبي هنا مقيد. بلا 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 بل بلا ولا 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 مشكلة اللي ما يحين علي. عامر العيبي، شنو رايك بسان دييغو؟ والله شوي البصرة احلى. ما بيها نظافة. هسه احنا جاي نسوي حاليا هاي ال bus stop، راح نوقف هنا كان شوي نعطل على ما يجي الباص. Weekends only. Weekends only. هسه الساعة ب9 تقريبا. We'll wait for the bus to go to the beach. اي مثل ما تفضل. هاي المكان اللي قاعدين بيه احنا. بعد قليل راح يجي الباص ونروح لل beach. شنو محضر لل beach عامر؟ شغلاتي كلهن. محضر عيوني. شنو راح تتوقع؟ والله ما ادري. والله احكي لنا توقعاتك حتى نسجلها ونقارنها لما راح نشوفها، نشوف نفس الشيء لو لا. والله اتوقع الوادم نايمه. مش على ظهرها. وبعد. واي. والله انا اتوقع يعني احتمال مثل ما تفضلت انت. بس احنا جايين تاني الترولي. ها خالي؟ كان قول هاي ال machine نحط عندنا $8. هاي ال machine نحط فيها فلوس تعطيك ال card. حطينا. هاي ال machine نحط فيها فلوس تعطيك ال card. حطينا فيها $8 كنسلناها وراحت فلوسنا. بعدين حطينا فلوس مرة ثانية. هاي أول مرة تصير مو؟ إي. Old town. وهاي الناس كلها ليش متجمعة؟ تروح على ال beach. تتونس؟ اليوم شمس ها؟ إي. هاي الشرطة يفترون علينا ما فكونا. أين أنت الآن أستاذ عامر؟ طابوس خير. طابوس خير. هذا الترولي أخينا بالله عامر وحاط السماعات ونسي. هذا الترولي يوميا نروح نجيب رخيص. القلب سلم لك امره في حالتي انت ادرى، يلي حنانك وطيبك انحط على الجرح يبرى، شفاف يا نور عيني حبوب قلبك يبيني، سهرة شبابي وسنيني تفداك 2000 مرة. القلب سلم لك امره في حالتي انت ادرى، يلي حنانك شفاف يا نور. هسه لاهويا شورز وصلنا، ما ادري شنو الوضعية. غضب، غضب الله. والله هذا عامر. لا هو ما أدري غضب شو الله. يسوي. شوف ايش قد نظيف عامر العلمي. إيه. هذيك طفرتها، خوف انت مو الازرق. طفرت انت. ولوك ذاك ال beach، تعال. What I should have done. لا لا. شد. هاي. خليل، وينك تجي تشوف؟ ما ادري، محمد خليل قاعد يقرا فلوت هسه، وين هذا خلقك؟ محمد خليل، ولك وين عايشين احنا هسه؟ ما ادري. شوف ذن النوارس. يانا. ذن النوارس. هاي جاي يصورها. شنو محمد خليل؟ انا ما ادري، حسن هاشم، حسن حامد، شنو الفيلم؟ الله، هذا طيف. حكومة أبو. هذا جاي يصور ويجي تراعي، هسه يروح. واحد، اثنين، ها. شنو شعورك وانت تأدي رياضة الطويريج؟ ها؟ طارج من يمحيها.